مو؟ وينك يا خالد؟ معي غالي يعني، لا تبكي عمو، لا تبكي. رجعانين رجعانين عمو، رجعانين. يا عمو، عمو ليه زعلانة؟ صرتي بنات ليه زعلانة؟ رجعتنا لهوريك، رجعتنا نرجع باذن الله. الله هون يا خالد. عمو عمو خلاص لا تزعلي، لا تزعلي. ايش شعورك وصرتي بين الثوار هلا؟ الحمد لله على السلامة. الحمد لله على السلامة. السلامة بالرجعة. بالرجعة، بالرجعة لهونيك. الله كريم. هلا بأمنا. شباب في حدا معكم؟